السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الفلسفة. مرحبا بكم في فيديو اخر من الفيديوهات اللي كنقدموا في قناة ديالنا اللي هي قناة الفلسفة. الوغ هذا الفيديو هذا درتو بحساب الناس اللي ديجا طلبوني على احسن طريقه باش يمكن لهم يحفظوا المواقف ديال الفلاسفه. يعني بزاف ديال التلاميذ كيلقاو واحد الصعوبه بالغه باش انهم يحفظوا المواقف ديال الفلاسفه ويبقاو عاقلين عليهم وعلى الاسماء ديالهم. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله غنوضح لكم هذا الامر هذا، وغادي نهنيكم من هذا الامر، وغادي نعطيكم احسن طريقه اللي هي طريقه فعاله وكذلك سهله باش ان شاء الله تعقلوا على جميع المواقف ديال الفلاسفه. دونك كيف ما كنعرفوا في الاخير ديال السنه غيخصكم تكونوا عارفين 60 موقف او 70 موقف على الاقل في سنه كامله. دونك هذا الامر هذا كيخلي واحد الصعوبه باش انكم تعقلوا على جميع المواقف ديال الفلاسفه في السنه. دونك ضروري خصكم تقلبوا على واحد الطريقه باش انكم تعقلوا على جميع هاد المواقف هادو وما يتنسوش عليكم، وتعرفوا على تعرفوا على المفاهيم اللي مرتبطين بهاد المواقف هادو. دونك في هذا الفيديو غنوضح لكم هذا الامر هذا وغنعطيكم الطريقه اللي خصكم تتبعوها ان شاء الله باش ما يتنسوش عليكم هاد المواقف هادو ديال الفلاسفه. الا كنتو اول مره كتشوفوا هذا الفيديو هذا حاولوا تنزلوا الفيديو تلقاو واحد البوطونه حمراء مكتوب فيها اشتراك او صابوني او سبسكرايب، حاولوا تضغطوا عليه ان شاء الله باش توصلوا بالفيديوهات الخاصه بالقناه ديالنا. كذلك حاولوا تفعلوا واحد الزر ديال المنبه اللي كيكون بالجانب ديال الزر ديال الاشتراك باش ان شاء الله توصلوا بجميع الاصدارات الخاصه بالقناه ديالنا. دونك ان فوا كنلوح على الفيديو غادي توصلوا ان شاء الله بالنوتيفيكاسيون ديال هذا الفيديو هذا. وبالتوفيق للجميع ان شاء الله، وما تنساوش لينا ضروري لايك لهذا الفيديو هذا لان لايك هو اللي كيحفزنا ان شاء الله باش نستمروا في العمل ديالنا ونقدموا لكم مزيد من الفيديوهات اللي كتهمكم واللي كتستافدوا منها. دونك من الضروري تخليو لنا لايك لان اليوتيوب كيطلع الفيديو اللي كيكون عنده بزاف ديال اللايكات وكذلك بزاف ديال التفاعل من خلال التعليقات المحفزه. دونك من الضروري تخليو لنا لايك وكذلك تعليق محفز، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله. دونك كيف ما قلت لكم احسن طريقه باش يمكن لكم تعرفوا المواقف ديال الفلاسفه وتعقلوا عليهم وتحفظوهم بواحد الطريقه سهله هو انكم خصكم تلخصوهم. كيفاش غتلخصوهم؟ غتلخصوهم من خلال الاجابه للاشكال المركزي ديالنا بواسطه المفاهيم الفلسفيه اللي كيعتمد عليها الفيلسوف باش يجاوب على الاشكال المركزي. دونك غادي نخدموا على الطريقه هذه في بزاف ديال المحاور ان شاء الله باش تحاولوا تعرفوا كيفاش تخدموا فيها في باقي المحاور. دونك كمثال غادي نعطيكم المحور الاول اللي هو الشخص والهويه. الاشكال اللي كيكون عندنا في هذا المحور هو في هذا المحور هذا هو على مدى تتاسس هويه الشخص. دونك بالنسبه للمواقف ديال الفلاسفه باش اننا نجاوبوا على هذا الموقف ديال الفلاسفه خصنا نجاوبوا على الاشكال المركزي ديالنا. دونك غادي نقولوا مثلا الموقف الاول ديال جون لوك اساس هويه الشخص هو الشعور والذاكره. دونك حاولنا نجاوبوا على الاشكال ديالنا اللي هو على مدى تتاسس هويه الشخص بالاجابه اساس هويه الشخص هو الشعور والذاكره. دونك هاد الشعور والذاكره هما المفاهيم اللي كيوظفهم لينا هذا الموقف هذا ديال الفيلسوف جون لوك. دونك هذه هي الطريقه باش كنحفظوا الموقف ديال الفلاسفه، كنعقلوا على لي موكلي او الكلمات المفتاحيه او المفاهيم بصفه عامه اللي كيوظفها الفيلسوف. مثلا كيف ما قلت لكم هنا اساس هويه الشخص هو الشعور والذاكره. هاد الشعور والذاكره هما المفاهيم اللي كيعتمد عليهم جون لوك باش يجاوب على الاشكال المركزي ديالنا. دونك الموقف ديال الفيلسوف كيركز على هاد المفاهيم هادو. وفي الامتحان الوطني او الفرد المحروس اش خصنا نديرو؟ خصنا نتوسعوا من خلال هاد المفاهيم هادو، يعني نتوسعوا نتفصلوا في الموقف، حيت الموقف الا كان بهذا السطر هذا راه ما مقبولش فرد المحروس وكذلك الامتحان الوطني. لذلك من الضروري خصكم تفهموا الدروس ديالكم وتفهموا جميع المواقف ديال الفلاسفه وتحفظوا غير هذا الغوزيمي، غير هذا الملخص هذا ديال المواقف ديال الفلاسفه. دونك لا كنتي عارف ان اساس هويه الشخص هو الشعور والذاكره بالنسبه للموقف ديال جون لوك راه تمشي للفرد المحروس ولا الامتحان الوطني راه تجيك واحد السهوله بالغه باش انك توسع في هذا الموقف هذا وتفصل فيه. دونك هذه هي الطريقه. نمشيو كذلك الموقف الثاني اللي هو ديال شوبنهاور. ارثر شوبنهاور كيقول لنا ان اساس هويه الشخص هي الاراده. دونك هنا عاوتاني جاوب على الاشكال المركزي ديالنا اللي هو على مدى تاسس هويه الشخص واستعمل لنا المفهوم ديال الاراده. دونك هذا المفهوم هذا هو اللي كيركز عليه شوبنهاور، هو اللي كيعتمد عليه باش يجاوب لنا على الاشكال المركزي ديالنا.
دونك غادي تهز واحد المذكره، غادي تكتب مثلا درس الشخص، تحت منها المحور الاول الشخص والهويه، تحت منها الاشكال المركزي على مدى تتاسس هويه الشخص، من تحت منها الموقف ديال الفلاسفه، موقف جون لوك اساس هويه الشخص هو الشعور والذاكره، تحت منها ثاني شوبنهاور اساس هويه الشخص هي الاراده. وهكا راه فطي هذا المحور هذا بواحد الطريقه سهله جدا. دونك هادشي غير بالنسبه للموقف ديال الفلاسفه. اما بالنسبه للمحور خصك تعرف فيه الاشكالات وكذلك المفاهيم ديال الفلاسفه وكذلك المواقف ديال الفلاسفه. دونك هادشي تطبقوا في جميع المحاور ديالك باش انك تخدم واحد الملخص ديال كل درس. دونك نمشيو دابا نطبقوا هذه الطريقه هذه في المحور الثاني ديالنا اللي هو الشخص بوصفه القيمه. عندنا الاشكال المركزي ديالنا، من اين يستمد الشخص قيمته، بمعنى كيفاش هذا الشخص هذا كتكون عنده واحد القيمه. دونك في الموقف ديال الفلاسفه، الفلاسفه غيجاوبوا لنا على الطريقه باش ان هذا الشخص هذا كيستمد قيمته. دونك بالنسبه لإيمانويل كانت كيقول لنا يستمد الشخص قيمته من ذاته. دونك هذا السطر هذا هو اللي غادي تحفظ انت وتكون فاهمه، يعني تكون فاهمه باش تعرف تفصل فيه وتوسع به في الامتحان الوطني او الفرد المحروس. دونك هنا من ذاته كنلاحظوا بان الذات او من ذاته هي اللي كيركز عليها ايمانويل كانت باش يجاوب لنا الاشكال المركزي ديالنا. كذلك الموقف الثاني ديال جورج غوسدورف كيقول لنا يستمد شخص قيمته من خلال انفتاح على الاخرين. دونك كيفاش ان هذا الشخص كيستمد قيمته حسب جورج غوسدورف؟ هو من خلال انفتاح على الاخرين. دونك هاد العباره هي اللي كيعتمد عليها جورج غوسدورف باش يجاوب لنا الاشكال المركزي ديالنا اللي عندنا في هذا المحور هذا. دونك هذه هي الطريقه باش كنخدموا وباش يجيونا المواقف ديال الفلاسفه ساهلين. دونك هكا كنلخصوا هذا الموقف ديال الفلاسفه في جميع المحاور وجميع المزوءات ديالنا. وفي الاخير ديال السنه واخا غادي نلقاو بزاف ديال المواقف ديال الفلاسفه راه ما غاديش يتنساو علينا. نقدروا كذلك نديروا واحد الطريقه اخرى، نكتبوا المحور ديالنا ونكتبوا تحت منها الموقف ونكتبوا جون لوك تساوي الشعور والذاكره بلا ما نعاودوا اساس هويه الشخص، لاننا خصنا نكونوا عارفين ديجا الاشكال المركزي ديالنا. كذلك ارثر شوبنهاور نقولوا الا نديروا ارثر شوبنهاور يساوي الاراده. دونك هذه هي الطريقه باش كنخدم بها مع الناس اللي ديجا نفعتهم وكانت فعاله ومجربه يعني لجميع التلاميذ. واحسن طريقه ان شاء الله باش ان جميع المواقف ديال الفلاسفه تبقاو عاقلين عليهم وكذلك تبقاو عاقلين على الاسماء ديالهم. وبالتوفيق للجميع، وما تنساوش لينا لايك باش ان شاء الله تحفزونا نستمروا معكم في العمل ديالنا، وكذلك نقدموا لكم مزيد من الفيديوهات اللي كتهمكم واللي كتستافدوا منها حتى لاخر السنه ان شاء الله، ونبقاو معكم حتى تشدوا البكالوريا ديالكم. دوك بالتوفيق للجميع وشكرا لكم.